ما ادري بيه بغادة مصبك. إيه مفقود شهيد، ما حد يدري بيه. لا ما، وانا اطلب من الله ويكون والدولة تشوف اخبارهم وين راحوا، بلكة الله حيين عدلين ميتين يجيبونهم منا. إيه. وانا هاي الضباط اللي خانتهم الضباط، ذاك ابني خان الضابط، هسه هذا يقولون ما خان والله، ذاك ابني خان الضابط. اي الزمهم، حطوهم وكضبوهم تكضب، ووقفوهم توقف، واهل دياله شبوا عليهم بنزين حرقوهم واقفين. وهذول ما خانت بهم الضابط، ذاك ما خان بي الضابط، 8 هو تاسع. ويست وهاي 3 سنين، لا دولة طلبت أمه ولا دولة طلبت أبوه، طلع من فترة القاع راح للدولة ما يخالف. بس أريد هذا الآخر، ذولا يتامى ربيتهم بالمخازن مال دولة، واللسان مخازن مال دولة، الشتاء بارد وبالصيف نار حديد ورابية، ويوم الله ويوم الله ويومكم ربيتهم بالضيم، أنا أجدلهم بالبيوت. وذاك يلزم اخوه واقف كبر عليه، وهذا الثاني يريد احد ميت يبون لي بزاية جي يشوفون بشوفتهم بهذا الاخر. بطل بعد كل شيء ما اريد، ذاك يزد منه يما، ذاك يزد، اريد هذا لا يبني يشوفون بشوفتهم، اريد بس هذا يا يما. دودي نار كله، لا ادري بروحي ولا ادري باولادي، ما ادري بيهم كلهم. نايمه بالحديد والليل هذا كله حربي. يما شلون حرقوك تتعور يما، هم دارن عند الدشقليد. هذا الليل ما نايمته 3-4 سنين، والله ما نايم الليل. اروح لليما نوموني ما ينوموني، اتعارك ام البنين اقول لها نومين الليل كله، وحق ام البنين ما شايف النوم بذن عيوني. اي للطبيب اقول له ضربني ابره مال الموت خلنا اموت، وانا تعبانه يا امي، بس اشوف هذا بعيني، بس ينطرني اياه. ذاك ما شفته يا اول الخيصات، ما شفت منه كل شيء، ما شفته ولا حبيته ولا شميته. لو حط بي 400 طلقه يعني 100 طلقه حط بيهن يعني، كل شيء ما شفت منه الخيصات. واروح لك بدوى يا يمه انشرها لهم للحكومه، بلكي يشوفون له هذا، بس الواحد هذا يجيبونه لي، بعد كل شيء ما اريد يا يمه. والله ما نايم الليل والنهار، هذا النهار كله حصر علي. هذا يجيب لي خبز نص الليل ويعطيني، يقول لي ما تاكلين يمه، اكلي، اقول له ما اريد يا امي، ملكنا الله. بس هذا يا يمه فدوى، اروح لك فدوى، بس هذا يجيب لي، بطلت من ذاك. والله حتى ما طلبوني، ما قالوا هذا ولدك مات، يجروا قوم دياله. يا يمه روح لك فدوى يا يمه، الدهر عليك، ما اريد الصبر، خلنا ما اريد الصبر بعد، جلي بي الصبر. حتى في اولادي ثلاثة تنبع الصبر، شنو بيه؟ شو اسوي بيه؟ لميتهم بالضيف ثلاثة ثلاثة توم اثنين وهذا الثالث. يا ام رحمة والديك بس شوفني بشوفتك، بس يطلعونهم ويشوفونهم، حتى لا ميتين يجيبونهم، اشوفهم ميت ميت، بس احبه هذا هو وانا اموت وياه بعد. اخته ماتت ويا ذاك، انا اموت ويا هذا. يا عيني يما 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 يدي يا يما يا زفران يما، ام داري يما، ام دبرتي شنو فضلت ربيتهم بالضيم يا خاله، والله مات ابوهم بعد ولد ومات، وربيتهم لساني بالمخازن، لساني والله بالمخازن اللسان، وكنت الطفل ويشوفني بالشدة ثلج اغطي فيهم، حتى المداد اعطى عليهم، وبالصيف نار حديد يشوي. يا خالة بدوك قاعدين حدر الشجرة قعدتهم يا خالة، بديهم انت بس شوف هذا، كل شيء ما اريد، بس هذا شوفه لي، بطلت من الاولية. والله العظيم من اتعور اموت، اتشهشق الليل يما. لحد انت شلون عملت وانت واقف، وانت واقف ايش قلت يا يما؟ ايش حكيت يا يما؟ هذا الليل كله اللي يمر على الاسلام انا ما نايمه، وحق هذا من الكاظم ما شايف النوم بعيني. انا اقول لك الظهر اجبع وانا اكو شجره اكو شيء، والله ما شايف النوم بالليل يا يما. دار عليك، اطلب من الحكومه يشوفون له هذا، حتى ما يجي يعطوني بعد، بطلت انا اموت وياه. هو مات، انا اموت وياه بعد ابد، ما حياتي ما اقدرها ولا يوم. اقول نعمه عند هذا وعند هذا وعند هذا البنجيش، ومأمنة يزت من راح يا يما، بس هذا يبون علمي. بعد كل شيء ما اريد يا ابني، بعد كل شيء ما اريد. اندار عليك عنو ملية عندي الميت يبون لي زوراني يما، بس هذا يا خالة، يا خالة، بدي اشوفونه بشوفتكم. يا يما، انا يم بيت ذاك هو واجب باع الضابط، هو واقفين عرقهم عرق، جاب عليهم نفط الضابط، ولو ينطون الضابط يمكن اسوي مثل ما سوى، ما ارجب عليه واموته بسرعه، لا اكل سنوني، بس ما اعرفه، ما اعرفه. هيك والله رخيصات، هيك والله رخيصات، هيك ايش دحين يطير بحلقي، كل شيء ما شفت منه. والضابط لزمه وباع، وهذول عم باعهم الضباط. وينهم لعب؟ وينهم يا خاله؟ هذاك شهر وشهر الثاني قتلوا، لا قبض راتب، واقول لك استطلع بعد بالتدريب، لا قبض راتب، واقول لك حط فلوس بجيبه واستطلع ورجع، ولا كل شيء ما سوى. وهذا همه، هذا هم كل شيء ماكو، هم شهر وهذا ثاني شهر. دربوهم بال5 ايام بالنعمانيه وبس، خذوهم هناك، لا شافوهم ولا ابد ولا وقفوا عليهم. ما حكى وياي، بس قال يوم اول شيء قال ما يمنا شيء. ثاني يوم خابرنا هذا خير شيء، قال وين نشريد؟ ما نديل. ضباط طلعونا وهم لبسوا وطلعوا، ما ملحوا، ماكو الضباط، بس احنا ظلينا بالليل التهجوا البيت الساعة 2 بالليل. هذا هو انقطع بعد. يوم الضابط شوفوا الضباط، قالوا شردوا ماكو ضباط، قال صاروا ملح ماي ماعوا وراحوا. بعد هذا انقطع اخباره، ما ندري وين راح، قطعت اخباره. والليل هذا كله يوم بلقى عيون التلفزيون، يا علي يا علي، هذا الليل والنهار انا هيك ما شايفه النوم. ومروة الله، بختك يا يمه وبخت اهلك، اروح لك بدو يا يمه. كافي.